حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. النهارده بامر الله هنعمل مع بعض شوربه اللحمه بطريقه سهله جدا. هوريكم طريقتي وان شاء الله تعجبكم. هنشرب مع بعض شوربه حلوه جدا. الشوربه تقيله مركزه، طعمها بجد حلو جدا. تنفع للحمه الشمبري، للحمه الضاني، لحمه بعظم، اي لحمه معاكي بتتسلق او بتتعمل بنفس الطريقه بتديكي نتيجه هايله، بتديكي شوربه حلوه جدا. تعملي بيها رقاق، تعملي بيها محشي، تعملي بيها ملوخيه، تعملي جنبها شويه رز، شويه مكرونه، قلقاس، اي حاجه انت عايزه تعمليها بتعمليها بالشوربه دي. طبعا احنا عارفين ان الشوربه هي اللي بتطعم الاكل وهي اللي بتدي نكهه للاكل. زي ما احنا متعودين، احنا ما بنرميش اي حاجه. لو عملت شوربه كتير، شوربه لحمه، شوربه فراخ، وفاض مني بشيلها في الفريزر، بسوي بيها المحشي، بطلع اعمل شويه مكرونه جنب شويه مخلل. يعني ايه، ما برميش حاجه خالص. يلا بقى ندخل في الفيديو، بس قبل ما نبتدي يلا نصلي على الرسول ونسمي بسم الله ونشوف هنعمل ايه. عندي حله على النار اللي انا هسلق فيها طبعا على طول. هنزل فيها كده بحتتين من السمنه او الزبده، وحابه تستخدمي زيت ذره او اي زيت تستخدمي عادي. انا حطيت كده مكعبين زبده. بمجرد ما الزبده تسيح معايا هبتدي انزل باللحمه بتاعتي. نزلت باللحمه بتاعتي، انا دلوقتي بديها صدمه او بغير لونها بالشكل ده. اول ما تاخد لون هبتدي اقلبها على الناحيه الثانيه. ومجرد ما اللحمه اخدت لون قلبتها كده على الناحيه الثانيه زي ما احنا شايفين. هديها لون برده من الجنب التاني. اول ما اللحمه تاخد لون على الجنبين زي ما احنا شايفين، ببتدي دلوقتي انزل. معايا بصلايه، معايا طماطمايه، معايا مستكه، معايا حبهان، معايا ورق لورا، معايا فلفل اسمر. وزي ما تعودنا مع بعض بشيل الملح للاخر قبل ما اللحمه تدخل في السوا، عشان زي ما احنا عارفين بيعطل التسويه. يبقى بصلايه، طماطمايه، ورق لورا، مستكه، حبهان، فلفل اسمر. ودلوقتي هبتدي انزل بالميه السخنه، ولازم الميه السخنه تكون مغليه جدا او سخنه جدا انزل بيها على اللحمه. نزلت بميه سخنه زي ما احنا شايفين، ميه مغليه كده. هغطي على اللحمه واسيبها. اول ما تبتدي تغلي غلوه غلوتين هقوم عامله ايه، هقوم موطيه وسايباها تستوي راحتها. وهنشوف مع بعض احلى شوربه لحمه واللحمه استوت ازاي دلوقتي هنشوفها مع بعض. اول ما اللحمه بتاعتي بتبتدي تدخل في السوا بالشكل القمر ده، ببتدي ان انا انزل بالملح بتاعي. ببتدي ان انا انزل بالملح بتاعي وبغطي عليها واسيبها 10 دقايق كده، برده النار هاديه زي ما احنا شايفين تكمل سواها. وبعد كده بختبرها، بلاقيتها خلاص استوت، يبقى كده 100 فل و10 تبقى زي الفل. عايزه اقول لك بصي لون الشوربه بقى في منتهى الجمال. تقيله حلوه جدا، لونها حلو. بصي كده لون الشوربه في منتهى الجمال. ريحه المستكه مع الحبهان مع ورق اللورا مع الطماطم مع البصله. وعايزه اقول لك لو في جزره كمان كنت تنزلي بيها، انا ما كانش متوفر عندي جزر. بجد في منتهى الجمال بعصره ليمون. يا سلام يا سلام. عملت جنبها كده شوية رز أبيض، لو عندك شعرية رز بشعرية، رز بلسان العصفور، حباية وحباية. أنا بصراحة عملته كده رز أبيض زي ما احنا شايفين بالشكل القمر ده. بصي اللحمة بقى ولونها وجمالها، اللون القمر ده لأن أنا شوحتها أو اديتها لون قبل ما أنزل عليها بالمية السخنة أو قبل ما ابتدي إن أنا أعمل في الشوربة. يلا بقى، عايزة بقى أوريك لون الشوربة وجمالها. بصي بقى الشوربة وجمالها تبارك الله، لونها في منتهى الجمال، طعمها حلو، ريحتها جميله بجد، لازم تجربيها. انزل على الشوربه كده بعصره ليمون. بصي جمال الشوربه بجد، طعمها حلو جدا. اللحمه استوت معايا، بصي بالمعلقه كده عشان انا بصور بايد وماسكه بايد. بصي اللحمه ده بتدوب، استوت خالص معايا، استوت خالص. بصي اللون اللي خدته اللحمه. يلا بقى ما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب لسمر ابو العيله. بحبكم في الله احلى اخوات، ربنا يديمكم نعمه في حياتي. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه في حفظ الرحمن حبايب قلبي.